قصيدة بعنوان أقصوصة عاشق. أقصوصة عاشق طويل له دون البهور فضائل، فعول مفاعل فعول مفاعل، كتمت تباريها الهوى بين خافقي، ولم تر مفعول الهوى في مفارقي، كتمت فدوت في دمي صرخة الجواه، تحرك أركان الجبال الحوالق، تمادى به الزلزال من عندي يذبل مرورا من السيناء إلى جبل طارق، وبي حرقة ظلال في ساح حومل ولوعات محيام وهزات وامق، وفي زهير لا يزال معذبا بتذكار دراج بحبل المخانق، وطرفة منكب على ذكر خولة ودمعاته تغري اشتعال المحارق، لبيد حبيس في منى مذ تأبدت مغاريبها الأقصى قبيل المشارق، وأنتارة يتلو بطولات عبلة بصوت مزيج الحزن بالباث شارقي، وحارث في غم المساجين صارخ وجادت بأسماء قلوص التفارق، وبخالق الذبيان من قتل منذر وحراسه في بحثه في تسابقي، ومن لي بخمر الأندرين لأحتسي فتفسيح لي دربا شديد المضايق، وإني عبيد في الحناجير جارد أحيل قريدي أن بلوغ التناسق، فزقزقت كالعصفور في كاف طفلة وما هي تسقي صلصلات الزقازق، ألا أدرك صبا غريقا بأبهر عبوسات أمواج بقاع عوامق، أغيثوه فالجودي غطى مقره وما لي رقوب غير خرق الزوارق، إذا لاح لي جزر أشد عزيمتي فتأتي لتلهيني ألوف الأواعق، ولكن قلبي كالجبال رواسقا يطلق استسلامه في المعازق، جليد وصاروخ البليات فاجر وليس تعاليه وشايات فاسقي، دؤوب ودنياه تثبط جاهدا وهماته تعلو فويق الطوارق، ولي سامر بين الفراق لمشتهى هنا يسكر المعشوق قبلة عاشقي، وشرعاتنا الحب المعتاق في دم ولم نعن فيها من خرافات مارقي، وسراتنا الإخلاص والفاجر والضحى حذفنا جميعا آية للمنافقين، ولي آمل فوق السماوات ضاحك وما المرتقى إلا رؤوس المغالق، ولي آمل فوق السماوات ضاحك وما المرتقى إلا رؤوس المغالق، سأسعى إليه غير لاو إلى الونا بإصرار قسس ولهفات وامقي، وما بي خوف ما تولاك لا أتي حفيظ البرايا والسماء وطارقي، ما بي خوف ما تولاك لا أتي حفيظ البرايا والسماء وطارقي، طويل له دون البحور فضاعل، فعول مفاعل فعول مفاعل.